أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب، أي لا تقولوا لوصف ألسنتكم أو لأجل وصفكم الكذب، أي أنكم تحلون وتحرمون لأجل الكذب لا لغيره. هذا حلال وهذا حرام، يعني البحيرة والسائبة، لتفتروا على الله الكذب فتقولون إن الله أمرنا بهذا. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، لا ينجون من عذاب الله. متاع قليل، يعني الذي هم فيه متاع قليل، أو لهم متاع قليل في الدنيا ولهم عذاب أليم في الآخرة. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل، يعني في سورة الأنعام، وهو قوله تعالى: وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. وما ظلمناهم بتحريم ذلك عليهم، ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فحرمنا عليهم ببغيهم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا. معنى الإصلاح الاستقامة على التوبة. إن ربك من بعدها، أي من بعد الجهالة، لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام، هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. ينهى الله عز وجل في هذه الآية الكريمة عن التحليل والتحريم الصادر عن هوى النفس وتزيين الشيطان، فمن سلك هذا فقد افترى على الله الكذب، فإن الحلال ما أحله الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، والحرام ما حرمه الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وقد كان المشركون يحرمون أشياء ويحلون أشياء من عند أنفسهم ومما زين لهم الشيطان، كما قال تعالى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وقال تعالى: قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وقوله: قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. وقوله: وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. وقوله: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب
وأكثرهم لا يعقلون. فالبحيرة والسائبة والوصيلة كل هذه أشياء حرموها من عند أنفسهم المشركون، كما روي عن مجاهد بن جبر طريق ابن أبي نجيح في قوله: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام، قال في البحيرة والسائبة. وهذا الذي فعله المشركون هو من تزيين الشياطين وإغوائهم، كما جاء في الحديث القدسي الذي يرويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: إني خلقت عبادي حنفاء كلهم، وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا. رواه مسلم. وقوله في الحديث اجتالتهم أي استخفت بهم فجالوا معها في الحلال والحرام، فقالوا هذا حلال بزعمهم وهذا حرام بزعمهم. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله عند تفسير هذه الآية: ويدخل في هذا كل من ابتدع بدعة. رحمك الله. قال رحمه الله: ويدخل في هذا كل من ابتدع بدعة ليس له فيها مستند شرعي، أو حلل شيئا مما حرم الله، أو حرم شيئا مما أباح الله بمجرد رأيه وتشهيه. وهذه لفتة مفيدة مباركة من الحافظ ابن كثير رحمه الله، فإن من ابتدع في الدين فقد افترى على الله الكذب، خاصة أن من قلده وسار في طريقه يحسب أنه يعبد الله عبادة صالحة، وهو قد أضله ذلك المفتري على الله، نسأل الله العافية من البدع وأهلها. ثم إن في هذه الآية تهديدا شديدا وتخويفا أكيدا لمن سارع في الخوض في شرع الله فحكم بحل شيء أو حرمته بلا علم ولا هدى ولا كتاب منير. وقد كان السلف الصالح رحمهم الله ورضي عنهم يتهيبون من إطلاق الأحكام من الحلال والحرام فيما لم يكن قطعيا في الدلالة على أحدهما. قال مالك بن أنس إمام دار الهجرة رحمه الله ورضي عنه: لم يكن من فتيا الناس أن يقولوا هذا حلال وهذا حرام، ولكن يقولون إياكم وكذا وكذا، ولم أكن لأصنع كذا وكذا، أو لم أكن لأصنع هذا. وقال ابن العربي: كره مالك وقوم أن يقول المفتي هذا حلال وهذا حرام في المسائل الاجتهادية، إنما يقال ذلك فيما نص الله تعالى عليه، ويقال في مسائل الاجتهاد إني أكره كذا وكذا ونحو ذلك، فهو أبعد من أن يكون فيه ما يتوهم منه الافتراء على الله سبحانه وتعالى. وقال الأعمش: ما سمعت إبراهيم يعني النخعي قط يقول حلال ولا حرام، ولكن كان يقول كانوا يكرهون وكانوا يستحبون. وعن أبي نضرة المنذر بن مالك العبدي رحمه الله قال: قرأت هذه الآية في سورة النحل: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام إلى آخر الآية، فلم أزل أخاف الفتيا إلى يومي هذا. وأخرج الطبراني عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: عسى رجل أن يقول إن الله أمر بكذا أو نهى عن كذا، فيقول الله عز وجل كذبت، أو يقول إن الله حرم كذا أو حل كذا فيقول الله كذبت. إذا كان الصحابة رضوان الله عليهم يتدافعون الفتيا، فقد ثبت عن البراء بن عازب رضي الله عنه أنه قال: لقد رأيت 300 من أهل بدر ما منهم من أحد إلا وهو يحب أن يكفيه صاحبه الفتوى. وعن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: أدركت في هذا المسجد يعني مسجد الكوفة 20 و100 من الأنصار رضي الله عنهم، وما منهم من أحد مفت
وما منهم من أحد مفت يسأل عن فتيا إلا ود أن أخاه كفاه الفتيا. وفي رواية قال: يسأل أحدهم عن المسألة فيردها هذا إلى هذا وهذا إلى هذا حتى ترجع إلى الأول. وروي عن مالك أيضا أنه قال: ما شيء أشد علي من أن أسأل عن مسألة من الحلال والحرام، لأن هذا هو القطع في حكم الله. ولقد أدركت أهل العلم والفقه ببلدنا، وإن أحدهم إذا سئل عن مسألة كأن الموت أشرف عليه. ورأيت أهل زماننا هذا يشتهون الكلام فيه والفتيا، ولو وقفوا على ما يصيرون إليه غدا لقللوا من هذا. وإن عمر بن الخطاب وعليا وعامة خيار الصحابة رضي الله عنهم كانت ترد عليهم المسائل، وهم خير القرن الذي بعث فيهم النبي صلى الله عليه وسلم، وكانوا يجمعون أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ويسألون، ثم حينئذ يفتون فيها. وأهل زماننا هذا قد صار فخرهم الفتيا، فبقدر ذلك يفتح لهم من العلم. هذا كلام الإمام مالك رحمه الله. انظر كيف يصف أهل زمانه رحمه الله وهو في القرون المفضلة، فكيف لو أدرك زماننا هذا ما عساه أن يقول رحمه الله. وقوله فبقدر ذلك يفتح لهم من العلم، يعني أن الذي يتخبط ويفتي بلا علم لا يورثه الله العلم، ويحجب الله عنه العلم ولا يدرك من العلم شيئا. أما الذي يتوقف ويتورع ويتحرج من الفتية كما كان الصحابة والسلف الصالح يفعلون، فإن هذا بإذن الله يهدى إلى الصواب. ولذلك قال السلف في شأن العلم وفي وصاياهم لطلبة العلم: من لم يعرف لا أدري أصيبت مقاتله، لأن هذا مقتل إذا أفتى أو تكلم بلا علم. وكان الإمام أحمد رحمه الله يتوقف في كثير من المسائل ويحجم عنها، وإذا أجاب كان يتجنب التصريح ما وسعه ذلك، يعني فيقول أحب ذلك أو يعجبني ذلك، هكذا روي عنه رحمه الله. ما يقول في الأمور الاجتهادية حلال أو حرام، يتورعون رضي الله عنهم ورحمهم. وإذا كان هذا التخوف والإحجام عن الفتوى والقطع بالحلال والحرام عند هؤلاء الأئمة النبلاء والصفوة الفضلاء من القرون الأولى المفضلة رحمهم الله ورضي عنهم، وهم من هم على جانب من العلم والفقه عظيم، فكيف بغيرهم، خاصة من بعد عن زمنهم وفضلهم وفقههم. فإذا توقفوا هم مرة فليتوقف غيرهم 10، ناهيك عن أنصاف المتعلمين الذين بلينا بهم في زماننا هذا، والذين لا يتورعون عن الخوض في مثل هذه المسائل، ويقولون قولهم فيها بلا علم ولا إدراك لمغبات ما به يفتون وما به يحكمون. فليتهم بأولئك الأفذاذ من العلماء الراسخين يقتدون وبسمتهم يهتدون، والكل صائر إلى الله فيحكم بينهم فيما كانوا فيه يختلفون. ثم ليعلم أن هذا التخوف الشديد عند السلف رحمهم الله في إفتاء الناس في الحلال والحرام في المسائل الاجتهادية مرده إلى تعظيم الرب سبحانه وتعالى، فإن التحليل والتحريم من خصائصه سبحانه، فمن أحل شيئا أو حرم شيئا لم يحله الله أو لم يحرمه الله ثم اتبعه الناس على هذا وأطاعوه، فإن هذا نوع عبادة، كما روى الإمام أحمد والترمذي وابن جرير من طرق عن عدي بن حاتم رضي الله عنه أنه لما بلغته دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم
فر إلى الشام وكان قد تنصر في الجاهلية، فأسرت أخته وجماعة من قومه، ثم من رسول الله صلى الله عليه وسلم على أخته وأعطاها، فرجعت إلى أخيها ورغبته في الإسلام وفي القدوم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقدم عدي المدينة وكان رئيسا في قومه طي، فأبوه حاتم الطائي المشهور بالكرم، فتحدث الناس بقدومه، فدخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي عنق عدي صليب من فضة، فقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه قوله تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله، يعني النصارى. قال عدي: إنهم لم يعبدوهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلى، إنهم حرموا عليهم الحلال وأحلوا لهم الحرام فاتبعوهم، فذلك عبادتهم إياهم. وذكر الإمام الطبري في تفسيره عن حذيفة أنه سئل عن قوله: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله فكانوا يعبدونهم؟ قال: لا، كانوا إذا حلوا لهم شيئا استحلوه، وإذا حرموا عليهم شيئا حرموه. وعن أبي البختري قال: قيل لحذيفة: أرأيت قول الله تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله؟ قال: أما إنهم لم يكونوا يصومون لهم ولا يصلون لهم، ولكنهم كانوا إذا حلوا لهم شيئا استحلوه، وإذا حرموا عليهم شيئا أحله الله حرموه، فتلك ربوبيتهم. وقوله تعالى: لما تصف ألسنتكم الكذب، لما تصف ألسنتكم الكذب، كأن ألسنتهم لكونها موصوفة بالكذب صارت كأنها حقيقته ومنبعه، كقول الشاعر: أضحت يمينك من جود مصورة، لا بل يمينك فيها صورة الجود. وقرئت الكذب بكسر الباء وفتحها، الكذب والكذبة، والنصب أشهر، وهي القراءة التي رجحها الإمام ابن جرير رحمه الله. وكذلك قرئت أيضا بقراءة أخرى وهي بضم الكاف والذال والباء: لما تصف ألسنتكم الكذب. الكذب صفة للألسنة، هذه قراءة. وقوله تعالى: إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، هذا بيان من الله وحكم منه على من افترى عليه الكذب أنه لا يفلح أبدا، كما قال الله تعالى في سورة يونس: قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. ثم بين حالهم في الدنيا ومآلهم في الآخرة في الآيتين من سورة يونس، وهذه الآية من سورة النحل كذلك. فقال في يونس: إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. وقال هنا في النحل: إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، متاع قليل ولهم عذاب أليم. فهذا القرآن كما أخبر الله عز وجل متشابه، يشبه بعضه بعضا. فالكافرون المفترون على الله الكذب وإن تمتعوا في هذه الدنيا فهو متاع قليل زائل، كما قال الله تعالى: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد، نسأل الله العافية. وقوله: ولهم عذاب أليم، هذا وعيد شديد بالعذاب الموجع الدائم لهم إن لم يتوبوا. ثم قال تعالى: وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. لما عاب الله سبحانه في الآية التي سبقت على من أطلق لسانه بالتحليل والتحريم من غير هدى ولا علم ولا كتاب منير، بل بالجهل والتشهي والهوى، وهددهم بالوعيد الشديد والعذاب الأكيد، أعقبها الله سبحانه وتعالى ببيان
ذكر ما حرمه الله على اليهود خاصة، ليبين سبحانه أن له الحكمة البالغة فيما يحله وفيما يحرمه على خلقه حسب الحال والأقوام. فاليهود كان فيهم ظلم وبغي، فحرم الله عليهم بظلمهم طيبات أحلت لهم، كما قال تعالى في سورة النساء: فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. وقوله تعالى: وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من، وقوله تعالى: وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل، يعني ما قصه الله من خبر بغيهم وضلالهم في سورة الأنعام، كما قال تعالى: وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم. فذكر الله عز وجل أنهم بغوا، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فالتحريم كان لحكمة عظيمة، وهي عقوبتهم على الظلم والبغي والصد عن سبيل الله، كما في الآيات في السور الثلاث: النساء والأنعام والنحل. ثم إن الله تعالى فتح باب التوبة لمن وقع في المعصية والإثم مهما كبر ذنبه وإثمه، حتى ولو كان الشرك بالله والافتراء عليه، فإن الله تعالى يقبل توبة من تاب إليه وأناب إليه. فقال تعالى: ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. كما قال تعالى في آية أخرى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال تعالى: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. وقال تعالى في حق من أشرك بالله وزعم أن الله ثالث ثلاثة: تعالى الله عما يقول الظالمون والكافرون علوا كبيرا. قال فيهم: لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة، وما من إله إلا إله واحد، وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. ثم قال بعدها: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. دعاهم إلى التوبة من هذا الافتراء والشرك بالله عز وجل. وقال تعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. فاستثنى الله من تاب، وهذا من فضل الله ورحمته. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. فكل ذنب يغفره الله إذا تاب منه الإنسان العبد قبل الموت، قبل الغرغرة أو قبل أن تطلع الشمس من مغربها. لكن إذا مات الإنسان على الشرك فإن الله لا يغفر من أشرك به، كما ذكر الله عز وجل في آيات كثيرة: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقوله تعالى: للذين عملوا السوء بجهالة، قال المفسرون: كل من عصى الله فهو جاهل، كما روي عن قتادة أنه قال: كل ذنب أتاه عبد فهو بجهالة. وقال يحيى بن سلام: كل ذنب عمله العبد فهو بجهالة. ولا يقصد بجهالة هنا عكس العمد،
فإن العرب تطلق الجهل والجهالة حتى على العمد، كما قال الشاعر: ألا لا يجهلن أحد علينا فنجهل فوق جهل الجاهلين، فنجهل فوق جهل الجاهلين. ومنه الدعاء المأثور في الخروج من المنزل، فقد روي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول إذا خرج من بيته: اللهم إني أعوذ بك من أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. رواه أبو داود والترمذي والنسائي. ولعل مثلها يعني بالمعنى آية النساء، وهي قوله تعالى: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وكذلك آية الأنعام، وهي قوله تعالى: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك ما جاء في سورة الحجرات من قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. فهي في هذه الآية، في آية الحجرات، قطعا ليس المقصود منها عكس العمد، بل الجهالة هنا عدم التثبت الذي هو خطأ وذنب. عدم التثبت هو خطأ وذنب، فقال الله عز وجل: أن تصيبوا قوما بجهالة، والله أعلم. فقوله بجهالة في الآيات في سورة النحل وفي سورة الأنعام وفي الحجرات وفي النساء، كلها المقصود بها أن الإنسان إذا أذنب فإنه قد وقع بجهالة، وليس الجهل المنافي للعلم، فينتبه لهذا. ثم قال جل وعلا: وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم، يعني أصلحوا أمرهم وجهالتهم واستقاموا على ما يريده ربهم سبحانه وتعالى. فإن فعلوا ذلك فإن الله عز وجل يغفر ذنبهم ويقبل توبتهم. وأكد هذا الأمر بمؤكدات كما قال جل في علاه: ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا. قال بعدها: إن ربك، أكدها مرتين: إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ثم أكد الخبر بلام التأكيد الذي جاء مقترنا بقوله تعالى: لغفور رحيم. ونقف على قول الله تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إياكم.